Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد على القناة ديالي وغادي نوريكم الواجهة ديال إليستراتور. ملي كتبغيو تحلوا الإليستراتور كيطلع لكم بحال هذا الشكل، يعني اول حاجة كيطلع لكم بحال هكا. من بعد كنديروا فيشي، كندخلوا هنا نوفو باش نكريو دوسي جديد. ملي كتكريو دوسي جديد كتدخلوا هنا فيشي نوفو ولا كديروا كنترول ان. انا غالبا كنخدم بالكلافي، هي ديجا مكتوبه هنايا عندكم كنترول ان. المهم كديروا نوفو، فوالا كتطلع لكم هاد نوفو دوكيمون بحال هكا. كاين هنا ريسون، انريجستري، موبايل، ويب، امبرسيون، فيلم اي فيديو، الستراسيون. انا كنخدم بالويب وبلامبرسيون. ملي كنبغي ندير شي كونسيبسيون كنبغي نحطها في الفيسبوك ولا الانستغرام كنخدم بالويب. ملي كنبغي نخدم شي كونسيبسيون تنبغي نطبعها راه تنخدم بلامبرسيون. من هنا عطينا العبارات، يعني هنايا بغيتي تخدم بالسنتيمتر، بالمليمتر، بالبيكسل، شوف انت اللي بغيتي. انا غالبا كنخدم بالسنتيمتر. هنا غادي نعطيو مثلا فورما A4 اللي هي 21 على 29.7. هنا كيعطيوك بغيتيها بورتري ولا بيزاج، شي اوتوماتيكمون ملي كتورك عليها كيتغير لك العبارات هنايا. هنا بالنسبه لي فون بيردي كتبغي الا بغيتي تزيد هنا لي فون بيردي ضروري حنا كنخدمو ملي كتبغي تخدم شي كونسيبسيون وكتبغي تكون على حساب انك غطبعها ضروري كنديرو فون بيردي على حساب الماسيكو. المهم بالنسبه لهنايا عندنا لي كولور ديال ار في بي. هنا امتى كنسيليكسيونيو على ار في بي؟ ملي غنخدمو شي كونسيبسيون اللي غنحطوها في الويب كيف قلت لكم فيسبوك انستغرام كنديرو الار في بي. ولا كنا غادي نخدمو شي كونسيبسيون غادي نطبعوها تنديرو سي ام جي ان. غندخلو هنا الاوتر بارامتر كيعطينا هنا نومبر دو بلون طرافاي، يعني شحال بغيتي، 2 3 4. الا كنتي غتصايب كاتالوج فيه 20 باج ولا شي حاجه تدير لو نومبر ديالك هنا. هنا كاين ليسباس ديال بلون طرافاي، و بلون طرافاي كتشوف ليسباس اللي بغيتي نتايا. هنا كيف قلت لكم لا طاي، هنايا لا طاي لارجور ديالو ولا هوتور ديالو، unité كيف قلنا سنتيمتر، اورينتاسيون هنايا بورتري ولا بيزاج. هنا كيعطينا هنايا الفون بيردي كتشوف شحال بغيتي تخليه 0.6 ولا 0.7 ولا على حسب انت شحال كتبغي تخليه في الفون بيردي. وبالنسبه للمود هنايا سي ام جي ان كيف قلنا هنا مود دو لا بيرسو بار ديفو صافي. وكتكليكي على créer un document. فوالا ها هو عطانا هنايا، درنا بزاف ديال لي بلون طرافاي. ها هو عطانا هنايا لي بلون طرافاي، عطانا 5 ديال لي بلون طرافاي. الوغ ملي كتبغي دابا غادي نوريكم باش نمشي معكم خطوه خطوه. كيف قلنا هنا كنا في فيشي، حلينا الفيشي ها هو حليناه. هنا عندك فيرمي، انغيستري سو، انغيستري اون كوبيي. المهم هادو كاملين غادي ان شاء الله من هنا قدام غادي نشرح لكم. المهم كل حاجه هنا انغيستري الفيشي، هنا انغيستري سو ملي كيكون عندك فيشي جديد. هنا عندك امبورتي ملي كتبغي تامبورتي شي صوره، كتبغي تهز شي صوره تدخلها هنايا كتخدم بامبورتي. اكسبورتي كاين هنا اكسبورتي بور لي زيكران، اكسبورتي سو، انغيستري بور الويب. هنا عندك كيتي، هنا امبريمي. المهم لي فورما دو دوكيمون. لو مود قلنا سي ام جي ان من الاول. هنا عندنا ايديسيون، هادو كاملين حتى هما كنخدموا بهم على ملي كتكون خدام كل حاجه ديالاش، يعني على حسب الخدمه ملي كتبدا تخدم راه كل حاجه عندها الدور ديالها. هنا عندنا لي زوبجي، هنا لي زوبجي حتى هما كل حاجه والدور ديالها. كيف كتشوف الديغرادي، لي تراسي، لي فورم، الفيكتوريزاسيون ديال ليماج، بلون طرافاي. هنا كلشي هنا كتخدم به. هنا عندنا التكست حتى هويا، كاين لي بوليس، كاين لو كور ديالو. هو كيعطيك لو كور. هنايا البوليس كتختار لي بوليس. موديفي لا كاس، يعني بروميير لتر يكون ماجيسكول ومن بعد كيكون مينيسكول، ولا بغيتي كله كابيتال ولا كله مينيسكول. المهم هادشي كامل ان شاء الله غادي نخدموه، يعني مع الخدمه غادي يبان لينا ان شاء الله.
هنا بالنسبه للسيليكسيون، هنا ملي كتبغي تسيليكسيوني ايدونتيك غالبا انا كنوريكم داكشي اللي كنخدم به بزاف. يعني هنايا عندنا ايدونتيك، نتا غنحتاجو هادو ان شاء الله ملي من قدام ملي غنخدمو شي خدمه غادي تبقى يبان لينا. هنا عندنا هاد لي زيفي، هاد لي زيفي كتخدموهم بحال داكشي ديال 3 دي فورماسيون. الفورما بحال مثلا بغيتي شي فورما من هادو كتكليكي عليهم كيعطيو لي لومبر، بغيتي لومبر بغيتي دي فورماسيون ديال المهم ديال لي فورما كاملين كاين هنا كتلقاوهم هنايا. هنا عندنا لافيشاج ديال اللي سميت هنايا لي ريغل اللي هي مسطره كتجبد لك هنايا كدير الماسك دو كادر لي روبير. هنا مع الخدمه، هنا الخدمه هي اللي غتبين لك هادشي ديال شنو الدور ديالو كل حاجه. هنا عندنا لي فونيتر، هاد لي فونيتر هما اللي كيكون عندنا بوندور نيونس ديغرادي ليان لي كولور لي كالك، هادشي كامل كنخدموه كنكليكيو عليه هما اللي كيتحطوا لينا هنايا باش كنخدموا بهم لالينيومون كلشي هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه. بالنسبه لهاد لي زوتيل هنايا عندنا هاد لي اوتيل ديال السيليكسيون اللي هي قبل يعني غادي نشوفو نسيت هنا ما لي كولور. هنا هادو هما لي كولور اللي كتخدموا بهم، لي كولور ديال الفون وهادو لي كولور ديال الكونتور. وهنا عندنا الكونتور، ملي كدير كونتور هنا عندك لابار كتبقى تزيد في الكونتور بغيتي رقيق بغيتي غليظ. المهم عندك العباره حتى ل 5 سنتيم المهم الماكسيموم، المهم ما عندوش هوايه تقدر دير اكثر من 5 سنتيم. هنا يونيفورم يعني هادو لي فورما الا بغيتي تخدمهم نتايا. هنايا عندنا لوباسيتي، لوباسيتي من بعد ان شاء الله نوريكم هذه لوباسيتي ديال كتنقص من لوباسيتي ديال لي كولور. هنا لي ستايل حتى همايا لي ستايل، عندنا لي ستايل كل حاجه لي ستايل ديال بغيتي دير شي فورما وكدير لي ستايل ديالها كيكونوا فيها حتى لي موتيف. بالنسبه لهنايا اوتي سيليكسيون في عندنا هاد الفي وعندنا هاد اوتي سيليكسيون ديريكت، عندنا هاد اوتي الباكيت وعندنا هاد لي بلوم هما اللي كنخدموا بهم. انا غنقول لكم اللي كنخدم بهم دائما، يعني كاين شي وحدين هنا ما كنخدمش بهم صراحه ماني خدمتش بهم، يعني شي حوايج اللي مهمين بزاف هما اللي كتخدم بهم. هذه التكست ديال التكست، هذه ديال لي فورما ديال لي تري، هذه ديال لي فورم عندك لي ريكتانغل عندك اروندي عندك بوليغون ايطوال. هذه اوتي البانسو، هذه اوتي الكرايون اروندي غوم، المهم كل حاجه. هذه اوتي الغوم، هادو غالبا انا ما نخدمش بهم صراحه. هذه ديغرادي، هذه بيبيت، يعني كل حاجه مع الخدمه غادي نوريكم ان شاء الله كل حاجه ديالاش. هذه ديال بلون طرافاي كتكليكي عليها راه اوتوماتيكمون شتي يبان لك تغيرات ديال بلون طرافاي. هذه الزوم، وهذه ديال الفون وهذا ديال الكونتور ملي كتبغي تشونجي لو كولور ديال الفورما ديال شي فورم بغيتي تعطيها الفون نوار تعطيها الكونتور نوار والفون بلون. هادشي اللي كاين. وبالنسبه لهنايا كيف كتشوفوا عندنا هنايا ديال لي كولور، هنايا هادو هما اللي هي السي ام جي ام كتبقى تحكم في لي كولور هنايا فهمتي. يعني هنايا لي كويت دي كولور هنا خاصه غير بلي كولور يعني اللي كنخدم بهم انا بزاف هما هادو كيف كتشوفوا جابدهم هنايا. ديما هادو كنحطهم هنايا باش ما نبقاش نعاود نجبدهم من هنايا كنخليهم غير هنايا. عندنا هنا الترانسفورماسيون ديال العبارات لالينيومون، وعندنا هاد بات فندر، وعندنا هادي ديال تكست كاركتر، وهادي ديال باراغراف. هادو غالبا كنخدم بهم بزاف، هادو كيف كتشوفوا معايا هادو كنخدم بهم بزاف. المهم كيف كتشوفوا معايا هذا هو بلان طرافاي. انا درت هنايا درت كونترول زيرو، ملي كتبغي دير كونترول زيرو كتقرب كدير كونترول ان. كونترول ان هي لا طاي ريال، كونترول زيرو كتوريك لا طاي ديال البلان طرافاي كيف كتشوفوا معايا. وان شاء الله كنتمنى ما بغيتش نطول عليكم اكثر بزاف، كنتمنى هاد لا فيديو الى الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشاركوا في القناه وتبارطاجيو لا فيديو ديالي مع صحابكم وحبابكم، وكنتمنى ان شاء الله نفيدكم. واللي عنده شي تساؤل يخليه لي في الكومونتير وانا غنجاوبه.
وكنشكركم بزاف وكنتمنى لكم الصحة والعافية إن شاء الله، ونتلاقاو إن شاء الله في فيديو آخر.